السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في عندي هالمرسيدس سي 204 عندها مشكلة انه لا بتضرب مارش ولا بتدور. هلا المفتاح منه هون، بس بدلو عندك هون مضوشي ميت السيارة. جيب مفتاح يفتح كونتاك، ما في شي. ادعس على فريم نيكس. لاحظت انا شغلة انه ما في زمور، ولاحظت انه الاضوية من قدام ما بتشتغل، يعني الراديو ما بيضوي. واحد ميت السيارة. بدنا نعمل لها دياجنوزي اوتوماتيك سكان. بيطلع الصوت هون. مثل ما شايفين انا محيت هلا كل شيء. ضل عندي هدول مثلا هذا التابلو كومبي انسترومنت ريد، نفس الشيء كامبوس. مشكلة بالإين راوم كامبوس، يعني الكامبوس الداخلي فاصل نهائيا، ما عم يقدر يتواصل معه اللي هو التابلو. في عنا هون دي كومونيكاسيون mit dem Steuergerät Getriebe hat Funktionsstörung. يعني هذا الفيتيس الجتريبي هون كمان ما في تواصل معه. في عندنا هون مثلا الاي اس بي منو فيت هو على السيارة اصلا كلها سوا، يعني فيت على كم شغلة بس. نفس الشيء كامبوس، هذا هو كليته كامبوس كامبوس كامبوس. لذلك انا هلا كمان حاستعين بهيدي المكنة، مكنة الام. يمكن هلا بنشوف. هلا باللغة الألمانية منا مشكلة، مهم واحد يفهم القصة كيف. لقى الفين نمبر الفرق شتيلنومر، وهلا عم يحاول يقرأ كل السيارة. خلص هذا. إذا بنلاحظ إنه الإف يعني في عنده فاولد، يعني في عنده فيلة. تمام. عندك هدول الابواب كلياتهم يعني ما عم يقدر يدخل عليها. هيدي علامة مثل استفهام او انفورميشن. سيجنال فارا، سيجنال بايفارا، يعني السيم فوند الادماني والوراني. كمان عنده اسئلة ما عم يفوت عليها. فيت على الجيت واي عنده خطأ. فيت على ال 86 اس هي الجوزة ما في خطأ. فيت على الكمبيوتر السيارة، في عنده علامة مثل علامة استفهام تعجب، شغلة انه في شي غلط. عنا هون الديمفونج اللي بيعلي السيارة، شكله هون في عنده مشكلة كمان. بس نحنا نص السيارة ما عم نقدر نتجاوب معها يعني. لذلك أنا برأيي بلش بشيء اسمه، هي على الحزورة أو أكتر شيء يعني واحد إحساسه. أنا إحساسي ببلش بالسم فورنة بهدول الاثنين أو بالبواب. بفوت بهذا فاغا، إنه هون مفوند يعني ورا، بالطبونة ورا، والإدميني.
ما في اتصال معه. هي أول خطوة. Zündung ausschalten und wieder einschalten. بيقول لك طفي الكونتاكت وارجع ضوي. طيناه. هلا هون ببلش خطوة خطوة بيقول لك شو لازم تعمل. بيقول لك انه لازم هذا لانه كلهم بيصبوا بالجيت واي. الجيت واي كيف مطار الطيارات يعني انت بيروحوا الناس على الجيت واي، الجيت رقم 1 2 3 4 عرفت كيف؟ والجيت واي هو الاساسي يعني المنطلق الرئيسي محل التوزيع. موزع الجيت واي هو لهذا السام. بس عم يقول لك كمان بتفحص هون ال 30 وال 15 يعني الكهرباء اذا كان شغال ولا لا. تفحص الكان كامبوس من الكمبيوتر اللي هو N10 اللي هو سم علبة الفيوزات الإدمانية مع ال N93 اللي هو الجيت واي الرئيسي. نشوف وين هو الجيت واي الرئيسي ونشوف الكامبوس واصل عليه للسم اللي هو قدام ولا لا. هي أول خطوة. الكان لايتونج zwischen Steuergerät يعني الكابل تبع الكانبوس بين اللي هو السم اللي علبة الفيوزات لازم ينفحص. هون بيقول لك اشتك Verbindung الفيشة اللي هي 2E على الكمبيوتر اللي هو N10 اللي هو السم اللي علبة الفيوزات بالموتور. بتروح هن على الخط هذا. نرجع بنحكي 2E اللي هي 2E ورقم 3 تمام. هون 2E رقم 2 تمام. أصبح بدنا نوصل نحن للفيشة اللي هي 2E أول شيء وبنفحص للإكس 30. الإكس 30 اللي هي بهيديك الميلة رشت إذا كان الكابل أوكي ولا لا من هون لهون تمام. لنعرف هلا 2E هو شوية مخبى لذلك أنا جبت واحد بس مكسر. هذا يعني هذا خربان بقلبه مي مثل ما اننا ملاحظين الصوت بدله بيطلع من هونيك تك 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 تك. هون 22 منها هي اذا منلاحظ عليها هلا هون طلعت معنا. نضوي ليك هون 2 اي تمام. واضحة بعتقد واضح. 2 اي كل فيشة إلى حرف أو اسم أو إلى آخره. 2 اي كان لونه هذا الأصفر. هذا الأصفر صار أهين علي إنه هذا هو ليك هو. هن هدول الملفوفين مع بعضهم أنا من دون ما عدهم بينوا الكابلات. أوكي هدول الرايحين يا معلم رايحين لهون. بعتقد هذا هو الخط. هدول رايحين لهون. واحد هذا في مين في حصى قبلنا خير حشوف انا وبخبركم شو بيصير معي. نرجع لهون. تعلمنا هلا ال 2 اي مثلا رقم 3 رقم 2 للاكس 30. بيقول لك هون الريزيستانس الفيداشتاند لازم يكون اقل من 2 اوم. هيدي علامة الاصغر نحن درسناها بالمدرسة. الاصغر على ايدك الشمال والاكبر على طول على ايدك اليمين. الريزيستانس اقل من 5 اوم. اكيد انا ما فيني جايبه هلا لانه اسا ما فحصت.
بنشيل الفيشة وبنشوف كم اوم عم يوصل. هلا توضيح سريع، مثل ما حكينا انه هذا علبة الفيوزات قدام بالموتير، حتى منلاحظ هون حطيت 2 اي. تمام. هدول الكابلين رايحين على الفيشة اللي هي بتجمع الكامبوس ميلة اليمين، كابلات لونهم ازرق ابيض وازرق. وهذا خط البارد للحماية الريزستانس اللي جوا. انا شلنا الفيشة هلا، هون بدي شيل الفيش وافحص من هون لهون، لازم يكون اقل من 5 اوم. لنشوف 2 و3 مشان هون ما حدا يفهم غلط. الخمسة هيدي أقل من 5 أوم، المقصد فيها إذا الفيش مقبوعين، يعني الكبل فالت من الفيشتين. تمام. بنرجع نحن هون 2 و3. 2 و3 أنا شبكتهم مع بعضهم وعم يعطيني 60 أوم. هيدي 60 أوم عادة بتيجي بهالقطعة نفسها، بس أنا حشيل الكبل. شلنا الكبل. هلا المقصد إذا طلع 5 أوم أو شي يعني منه منيح، لازم يكون أقل، يعني يكون ما في أوم نهائيا، صفر. تمام، هي صفر، ما في شي. اوكي، هذا بين الكابلين، يعني بين الكابلين. بس اسا ما خلص الفحص، عشان تفحص اكتر وتأكد اكتر. هو وهذا هون هيك تمسك وحدة طرف البارد، ما في شي، نظيف. ويستحسن كمان طرف البلوس، بس انا بعتقد انه الكابل نظيف. هون في بلوس انا ححطه. رح استحكم بإيد وحدة. على كل الأحوال هذا الخط نظيف. ناخد خط التاني. الدنيا صيام، منو ضايق بالشاسيه، نظيف. اوكي. هذا البلوس تبع المساحات، هذا بلوس هون لازم يجي كمان، ما في شي. أصبح الكبل من هون لهونيك أول خطوة خلصنا منها إن شاء الله خير. مثل ما أنا شايفين هون بيقول لك افحص الفيوز اللي هو على 16 اس بالفيشة، الكهرباء تبعيته منيحة ولا لا. يعني هلا إذا بنيجي بنكبر الصورة هون بنلاقي مكتوب هون 16 اس، ونفس الشيء بهيدي بلشت تعتم عنا. هذا هو، هذا اللي هون محطوط هون، ما حيبين مزبوط. 16 اس مخبى، هذا لازم يجي عليه كهرباء. ها بس اكيد مش بالمولتي ميتا، بالفاحص دغري. هو هذا الاخير اللي جوا واصل. تمام. والتاني هون كمان واصل عليه، والتالت كمان اكيد واصلين. تمام. لما نشوف اذا في شي فيوز هون. نرجع اناريه. بيقول لك كل شيء كان تمام، قال له اوكي. هون هلا بلش خطوه رقم 2 اللي هي 12 اس، واللي انا فحصتهم ديركت من دون ما نشوفهم.
12 هيك وهون 12 اس كمان فحصته انا. هلا انا وياكم فحصنا 12 اس الاوردنونغ. اوكي، بقول لك البارد كمان افحصه بطريقك. انا في حصن اكيد كلياتنا بنعرف انه 60 اوم. هون عندي كمان 60 اوم على الكان هاي وكان لو. المشكلة اصبح منا من هون. يا جماعة الخير، انا هلا واصل هون كان هاي وكان لو. تمام، شوف المنظر ما له علاقة بالكامبوس نهائيا. قربنا على المشكلة. هلا مثل ما حكينا هون بالمرة كان صفر. هون المجموعة هيدي في عنده مثل ريزيستانس كبير هيك شكله، انه قريبين على بعضهم. خير، تمام. مثل ما ملاحظين هذا له 3 خطوط. تمام، اصبح هذا هو الخط الرئيسي. هذا الخط الرئيسي يلي بيجي من علبة الفيوزات، السم اللي هي قدام. تمام، حافصلها ونشوف اذا بصير في تغيرات. بس ما حاستحكم بايد وحده، حافصلها وجهز كل شيء. شوف شو بصير معنا. تمام، مثل ما شايفين انا هلا حطيت كان هاي كان لو فاصلها لهيدي، مفصوله منها للقطع كلها. اوكي، كل ما يدقوا ببعضهم. طلع الصوره بيرفكت. اوكي، هلا ما في رسائل مثل ما متعودين يكونوا اصغر ورسائل عم تتحرك. اوكي، لانه الرسائل بتيجي من الكمبيوترات اللي هن مشبوكين فيها 1 2 3 الى اخره. اصبح انا حصرت المشكله. هذا رايح قلنا على على السم اللي قدام، جاي لهون. تمام، من هون لجوا ما في مشكله. المشكله هلا محصوره عندي بهالنقطه هون. يعني انا هلا اذا برجع بركب هذا هون، ما بعرف اذا حاستحكم. نشوف، اكيد ما حاستحكم لانه حيفلتوا. استغفر الله العظيم. كبستها لهيدي هون. شفت كيف صارت المنظر؟ هذا منه منظر. اصبح في عنا شورت او ريزيستانس كبير بهالمنطقه، وبلشت التكتك هيدي ورجعت تجن السياره. تمام، ان شاء الله نكون عم نسمعها. العطر رجع اجا. ارجع شيله. رح استحكم هلا بيد، بس خلص يعني 100%. ان شاء الله نكون عم نستوعب الموضوع لحديد الان. بيرفكت. مثل ما حكينا الصورة وقت بتكون هيك يعني نظيف، بس ما في رسالة، يعني ما في ريزيستانس، ما في اتصال. انا هلا حجيب وحدة من هالقطعة عندي منهم، ونجرب بس نركب هذا لوحده ونشوف شو حيصير معنا. لازم الرسالة بعد شوي تتغير لانه في ساعتها ريزيستانس. اوكي، مثل ما حكينا جبت انا وحده بس ركبت هيدي لوحدها. تمام، شوف الصورة كيف صارت. بيرفكت بيرفكت. نفس الشيء هن قد بعضهم. اوكي، اذا بننزل هلا هذا رح استحكم. هيدي بتطلع لي على طول سبحان الله وقت اللي بدي اياها ما تطلع. اوكي، ننزلها لهي كمان منيح. اوكي، شلناها هلا لهذا. شلي البوز. منلاقي الرسالة يعني الريزيستانس 100%. الشغل كله تمام هلا. تمام،
نفس الكبر نفس الحجم. لهلا الشغل 100%. اصبح معي انا هلا مبين 90-95% هي هالقطعة مضروبة. حنفكها ونشوف شو حيصير معنا، ان شاء الله خير. جماعة الخير ركبت وحدة واشتغل كل شيء بيرفكت، والصورة هلا 100%. هيدي صورة الكامبوس شغال كل شيء. انا هسه ما ضربت مارش، هات لنشوف. نعود بسم الله نشوف الفيتيس. فوالا تحرك الفيتيس. ما عم تضرب مارش. السبب هلا بنشوف، بس السيارة عاشت حاليا. ما في مارش. الهوا اشتغل، الكراسي اشتغلت بيرفكت، بس مارش ما ضربت. كمان اشتغل، كله اشتغل حلو. شوف السبب. هلا اشتغل شيء. ها ارجينا. فوالا كانوا دقين هلا هدول مع بعض. لذلك عملت شورت بيرفكت. الحمد لله رب العالمين. موتيرة داير. هذا هو اكيد هيدي القطعة مودعة. ورجينا حط التليفون على جنب. مضروبين. شكله في لكن مي. هذا مرض فيهم على فكرة. هي فيك تعيشها، نظفت قويلها لحاماتها ترجع بتعيش. بس أنا كان عندي وحدة قلت لجرب، سبحان الله. المقصد مشان نوضح الموضوع أكتر، هاي الخريطة مثلا إذا بنرجع لهون على هي الأو دي، على محل ما بنقرأ هون بنلاقي إنه على 14 والرقم 6 رايحين على السم علبة الفيوزات اللي بقلب السيارة. تمام. هذا بيحب يتواصل مع هون الرئيسي مثل الجيت واي يعني. وهون موزعين الكان هاي اللي هو السبيد واللي كومفورت والى اخره. وصلنا لهون نحن عندنا مشكلة. إذا بنرجع هلا على الفارفيرك، أنا هون فحصته، هون الأنتريب فحصته أنا. هيدي علبة الفيوزات. تمام. وهذا الجنب اليمين في وحدة مثل لهيدي باليمين. على الجنب اليمين أنا فحصت الكابل من هون لهون، كان ما في عنده شورت ولا شيء. هون كلياتها 100%. لذلك أنا انتقلت على، إذا بنلاحظ هذا الخطين هو هذا بكفي عمليته. هون كمان له 3. أوكي.
نيجي لهون على اللي هو الفارفيرك، الكومفورت السيارة كلياتها مشبكة هون، إن كان فتحة السقف ولا إزاز الكهرباء ولا الكراسي ولا الشوفاج ولا كلياته، كل كمبيوتر جاية على هالقطعة اللي هي هالمرة عند الشوفير، ميلة الشوفير. تلاقي هون 1 2 3 خطوط اللي أنا شلتهم، هيدي الفيشة الرئيسية اللي هي هون فيها 3. من هون لعلبة الفيوزات بالموتير، وقت اللي شلنا الفيشة ارتاحت، يعني انت فصلت المنطقة هيدي كلياتها، ارتاح الكامبوس مثل ما شفنا انه كان العطل من هالزاوية هاي من قلب ايدي. بس انا حبيت اوضح انه الواحد فيه يختصر الموضوع، يشيل هيدي القطعة، يشيل هون ويشوف اذا في صار تغيرات، او يشيل وحدة ورا وحدة اذا كان ها ما شبه شي، مثلا هيدي ما شبه شي، اوكي، يبلش يشيل هذا ما يخربط المحلات، يعني يشيل هذا في تغيرات لا يحطه، رجع يشيل هون نفس الشي. وقت اللي بيصير فيه المشكلة راحت بيقول انه هذا اللي مثلا على هذا الرقم، لنقول مثلا هذا عامل شورت لهون، وقت اللي شلنا الفيش اشتغل كل شيء، اصبح هذا عامل شورت او الكابلات تبعيته. هذا موضوع تاني، بس انا عم وضح شوية الفكرة اللي انا اشتغلتها اليوم. هذا هو كل شيء، ان شاء الله خير. ارجو ان ينال الاعجاب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.